السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم باش شريت حاجه جديده، بدلت شبعت. صافي لونطون جي با فيلمي، عبالي بلي طولت عليكم. صافي ان موا ما بنتش، لا غالب كنت اوكوبي بالخدمه الدار. دي فوا يجو دي بيريود ما يكونش عندك اونفي لا ديري اون فيديو لا تفيلمي لا تكوني تري اوكوبي. دونك هذه هي. من بعد نبارطاجي معاكم توصلت مع مود. ديجا حكيتكم على لي بارفان افون والاكسبيريونس تاع مالي مود، ان شاء الله نديروا عليها فيديو سبيسيال نوريلكم المشتري تاعي اللي شريتهم عندهم و اسكو سي دي بارفان اوريجينو، ونتقاسم معاكم كلش. دونك بلا ما نطول عليكم نبداو بسم الله. دونك الحاجه التاليه اللي شريتها، البنات اللي ما شافتش لي فيديو السابقه تدخل تشوفهم. كاين دو لي دارني لي دارني زاشات تاوعي اللي شريتهم. كاين شريت دي بوكل جايين كبار، جايين اوفال وفيهم دو بلون اي دو نوار، وكنت شاريه ان بوندونتيف معاهم، ان بوندونتيف على حسابهم. دونك لا بيريود صافي ان موا دمي ولا دو موا الذهب كان طالع. ميم مي تمشيو تبيعوا الذهب كان لاكاس كانوا يمدوا 750 ليطالي حتى 780. دونك راه نطاح. البنات اللي راه باغي تشري الذهب سي با، كيما قلت لكم البنات درك طاح، راه طايح لاكاس اللي راه باغي تبيع سي با لا بين. راه لوكال من 620 حتى 680، وليطالي راه حتى 720. دونك سي با لا بين تبيعو في هاد لا بيريود، مالغري كو الذهب جديد راه 850 حتى 950 لوكال، وطاليان راه حتى المليون و100 مليون و200. مليون و100 سوبر لوكس تلقوه مليون و100 مليون سولون لا ريجيون. دونك بعت هذاك البوندونتيف افيك لي بوكل كنت شريتهم 750. على قلت لكم دو بريفيرونس تشيروا حاجه جديده في البون اوكازيون. هذا كنت شريته بون اوكازيون، هو لو بوندونتيف شريتهم 750 غرام. مي بعتهم بلاكاس، بعتهم 750 غرام، دونك ما خسرتش فيهم لي دو. بعت اون غورميت كانت عندي خفيفه فيها 9 غرام تاع طاليان، فيها اور بلون اي اور جون. بالك دوك لا دخلتوا لي فيديو السابقه راني حاطتها مع هذيك تاع هوليوود، تاع غرازيلا هوليوود، راني حاطه لا غورميت تاعها هذيك بعتها. دونك توتال كاع جابوا لي 22 مليون. شريت واحد لاشين اسمها سولا، كانوا عاجبيني في الديبار. شريتها توجور من عند خير الدين تاع مدينه جديده. مي تلاقيتها مهرسه ومسوديه، عاود مديتها معايا انقرضت من جهه واحده اخرى، دونك رفدتها ورديتها له. دونك نخليكم لا فوتو تاع لاشين، هي سيرت شابه وتعمر العنق، بصح حاجه اللي تلقيها هكا فيها ديفو سي با لا بين كاع تكس بيها. مالغري كو بون اوكازيون شريتها 850 ميل الغرام، بصح هي ما تبانش، متلبسيها ما تبانش، بصح يخسروا. ما على باليش، انا كان عندي لاشين امريكان وما يعجبوني هذوك تاع سولا. مي درك صاي راح من خاطري، دونك مشيتهم هكا كي يترسوا. دونك ديتها له ابري نقص لي منها، هذا هو لو جيست اللي ما عجبنيش فيه. دونك ديجا انا شريتها عليه مقروضه من جهه غير انو صغير ما باينش طرطق، دونك حسبه لي نقص لي كاع من التوتال واحد 250 ميل. دونك لا علينا. دونك انا قلت دو بريفيرونس خاسره ديجا بعت له صوالح شابين وجدد تاع طاليان، نجيب حاجه جديده. شريت هذا التخيو البنات، هذا جديد يخدموه بالشمع من الداخل. شريت هذا التخيو تاع طاليان، ماشي تخيو، شريت غير لي بوكل والبوندونتيف. ما باش اسكو راه يبان لكم. كريفشا كانت عندي، دونك تخيو البوكل والبوندونتيف نقاموا لي واحد 9 مليون 700. اي شريت هذا المنفخ، هادو كانوا عاجبيني وجدد. هذا لي بوكلي البوندونتيف جدد عنده، وهذا تاني جديد.
هذا خلصت 11 مليون 400 فيه واحد بريسك 15 غرام و 14 غرام مانيش عارفه. مسومت 820 للغرام 11 مليون 400، وهادو مسومت 850 للغرام. هي لوكازيون بون اوكازيون دو بريفيرونس تلقي كاش وحده راها باغيه تبيع تشري عليها، دونك تشري عليها بالبري تاع لاكاس. سينون البيجوتي توجور يزيد عليك ديك 1000 دينار في الارتيك في الغرام. 1000 دينار بور شاك. هما يشرو لاكاس دوك يشروهم 700 مالغري كو لاكاس طاحت، بصح اللي يبيعوا بون اوكازيون ما طيحوش لو بري، راهم توجور يبيعوا كيما هذاك خالد الدين 850 ميل طاليان 900 ميل. دونك هذه هي. حاجه اللي شريتها اوتر شوز شريتها بنات هما لويس. هذه الاولى كاع اللي فيها لانو هذه تاع جداتي، كان عندها واحد الكنز ولا 20، كل وحده بنات البنات وبنات الاولاد مدت لهم واحده واحده واحده، الله يخليها لي. درت لها انو. هذه راه عندي بلوس دو 10 ans. زدت عليها شريت هادو لا دانيير فوا، شريت واحده اخرى اون اوتر كيفها. هذه تاع 22 كارا. ديرنييرمون هادو لويز توجور بلا فالور تاعه، جامي تخسري فيه. شريت هادو الحرين. هادي تاع 22 كارا شريتها في الموا دو مي مانيش حاسه، درت لكم فيديو عليها. شريتها 26 2 مليون 600. 2 مليون 600 درك تبيعيها لاكاس تجيب لك 2 مليون 600، راه يدير 3 مليون 150 22 كارا. ديرنييرمون شريت غير تاع 18 كارا. هادي ثانيك ان اوتر بيجوتي دخلت لقيت عندها واحد لو براسلي كيما هكا تاع تاع العنبه تاع بكري، وجاي ستيل فرونسي مخادمينه متقون. دونك تا انجاجيت فيه، من بعد مي مشيت لو لوندوما انا وماما قالت لي ستان ستيل شويه قديم قديم قديم. دونك في هذوك الدراهم اللي كنت مادتهم مع ربناته، دونك جبت فيهم لويز. وغادي يقولوا لي البنات بلي تعربين حرام، انا دفاسون انا ما نعرفش هذيك اللي نمشي ونولي بالشهوره. دونك لا عجبتني حاجه نشدها اليوم دون اون سيمين ماكسيموم نعاود نكمل نخلصها. دونك كملت جبت 3 لويزات تاع 18 كارا. دونك التوتال باردون ولا عندي 5 بغا ندير غورمي تاع لويس. نصحوني اسكو نشري هذيك تاع البلاكا. شفت ان ستيل جاي سامبل ليس هكا دي لاكاج تاعها اسمها لاكاج هذيك تاع الغورميت، جايه ليس وجايه هكا مدوره هكا وليس، وكاين اللي مخدومه وكاين تاع الفتله، وكاين ما على باليش اسكو يديروا لهم دي زانو يشبكوهم يشدوهم غير دي زانو، ما على باليش شحال يقري من لويس. دونك هذه هي البنات، بارطاجيت معكم الجديد اللي شريته. اللي خلاو لي دي كومونتير يسقسوا عليا يسال عليكم الخير. سيفون سوريا، كاين بلوزيور متتبعات نبلغ لهم السلام. كاع اللي سقسى عليا يسال اني الحمد لله مع هاد لا بيريود غبت غير كان عندي ظروف. تلاهيت تانيك بهذيك مالي مود البنات. دونك نحكي لكم عليها في اون فيديو ديتاي، ندير لكم لافونتاج لي زافونتاج تاعها لي انكونفينيون. لي بارفان سو سون دي بارفان اوريجينو، اللي خاصها ان بارفان ولا راها باغيه تستفسر كتر ولا خاصها لو بون بلان ولا تكونتاكتيني في لو كونت تاعي مالي مود اورون، مالي مود اورون فيسبوك. ومرحبا بها. دونك هذه لا فيديو تاع اليوم البنات. الذهب بارطاجوا معايا لو بري تاع الذهب شحال راه يدير في الولايه تاعكم، لاكاس شحال راه يدير. حنايا عندنا هنا في وهران راه توجور كيما كان 850 حتى ل 950. لوكال ايطاليان كيما قلت لكم مليون الفوق، كاين اللي يبيعوا 950 من جديده. لاكاس بون اوكازيون تشروها من 850 طاليان 900، وتاع اللوكال 800
سا ديبون ليطا تاع لارتيكل. كاين اللي يكونوا يبيعوهم حتى 680 780 بلوتو. باش تبيعوا لوكال راه ماكسيموم 680 وطاليان ماكسيموم 720. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات. حتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. اللي ما دارتش اشتراك ما تنساش دير اشتراك في القناه وتبارطاجي القناه مع لونتوراج تاعها. والسلام عليكم.